والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معانا النهارده يا جماعة مروحة فريش زي ما احنا شايفين. المروحة دي ما بتلف، الجريل بتاعها مش شغال زي ما احنا شايفين كده يا جماعة، شغالة بس من المروحة الداخلية، والجريل اهو هنشغل كده من المفتاح مش شغال. هنشوف كده ايه اللي مش شغال فيها. زي ما احنا شايفين شغالة اهي المروحة، الريشة اللي جوه الأساسية، بس الجريل بندوس عليه مش شغال. طبعا الجريل ده ساعات بيمشي وساعات ما بيمشيش، فاحنا عايزين نغير الماتور. الماتور يا جماعة بيتغير بالطريقة دي كده اهو، ده ماتور اللي احنا هنركبه، ماتور الجريل بيشتغل على 220 فولت اهو، ده ماتور صغير خاص بالجريل. هنفتح كده ونشوف اهو، نشيل البكره دي كده اهي، او الصاموله اللي بتربط الجريل في الماتور. هنشيل الجريل ده كله اهو يا جماعه، هتظهر لنا بعد كده الحته دي، الحته دي رابطه في الاكس طبعا عشان نطلعها اهي. دي في مسمار هو اللي عاملها كده، هنجيب حاجة او اجيب شاكوش ادق عليها كده بخفة اهو. هنحط المفك ده عشان نخرج المسمار اللي هو بيخلي الجزء ده يروح قافش في الموتور. بعد كده الموتور اهو مربوط بمسمارين اهو يا جماعة، اهو كده اهو، وروح شادينه كده هيطلع معانا. ده مربوط باربع مسامير ده يا جماعه اهو كده. اهو يا جماعه هنخلع المسامير عشان نقدر نطلع الموتور دوا وهنشيل ده كده، هتبان اطرافه زي ما احنا شايفين اهو. نشيل الكهرباء ده يا جماعه، ونشيل نقص السلكتين دولك اهو كده عشان نلحم الجديد اهو، ونشيل نهر السلكة التانية اهو، ونجيب ده كده ونجيب له ونعريه تاني برضو عشان نلحم السلكتين بتوعهم اهو كده اهو يا جماعة اهو كده اهو، ونجيب اللزق ده او شريط اللحام اهو اهو يا جماعه اهو، ونوصل السلكتين التانيين اهو كده، ونغطي شريط اللحام بتاعها يا جماعة. بعد كده هنحط الأسلاك دي جوه ونروح حاطين الماتور اهو، اهو يا جماعة كده ليه وضع معين طبعا لازم يتعمل، لازم يتحط فيه اهو كده يا جماعة. واربط عليه كده وارجع لكم تاني. وهنجيب يا جماعه الجريل ده، الجزء ده اللي هيتربط هنا اهو وهيتربط في الجريل، ونجيب كده اهو اهو
اهو كده يا جماعه. ونحاول ندخلها كده، هرجع لكم تاني. خلاص كده يا جماعه اهو ركبناها. هنركب دي بقى فوقيها اهو، بسم الله الرحمن الرحيم اهو. وهنركب، وبعد كده في هنا نتوقين هيدخلوا في الخرمين اللي زي دول كده، وده نربط عليه كده اهو. طبعا الصامولة دي بتختلف من جهاز لجهاز، ممكن يربط يمين وفي ممكن يربط شمال. هنا الناحية دي كده الربط، وهنا اهو، وهنا الفك اهو كده اهو يا جماعة كده. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم كده ونجرب اهو اهو كده اهو يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم اهو اهو اشتغل اهو. اهو يا جماعة الحمد لله اشتغل اهو، وبقى مية مية جايب هوا، والجريل شغال. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.